Mini vlog غادي نبداه بواحد التجربة وغنشاركها معكم. اخوان، اليوم غنشارك معكم واحد التجربة اللي عطوها لنا كامتحان في الدار. بقاو معنا. عندي الدوزان اللي غنخدم به وحتى الورقة والنباتات. كما كتشوفوا، هادو هما النباتات. كيف ما كتشوفوا، طويت هاد الورقة هادي على جوج وتنيتها وقديتها. المهم، غادي نقطعها وغادي نجيبها عبار مع الملف. وكما كتشوفوا، ها هما قطعتهم كاملين وبربعه. وها انا غادي نقطع الملف على اربعة حتى هو. كيف ما كتشوفوا، بديت التقطاع ديالو. المهم، انا قطعتهم كاملين. من بعد ما قطعت الملف وقطعت الوراقي، كما كتشوفوا، غادي نبدا التلصاق ديال الوراقي في هذا الملف هذا. وها انا بديت كنلصق في الملف، وكما كتشوفوا بالسكوتش، غير بالسكوتش كنلصق هادشي هذا. بما انني قطعت الورقة وقطعت حتى الملف، جبت هاد النبتة ديال الزيتون اللي غادي نلصقها في هاد الورقة هذه اللي كاينه في الملف. كما كتشوفوا، بديت التلصاق ديالها غير بالسكوتش وغادي نثبتها مزيان في هاد الورقه. وكيف ما كتشوفوا، كاع الوراق اللي قطعت لصقتهم في الملف. لصقت النبتة ديال الزيتون وغادي ندوز باش نلصق هاد الورقة هذه اللي كتشوفوا ديال الليمون. غادي نلصقها مزيان وغادي نثبتها باش ما يتحلش السكوتش، باش تعطينا واحد ال design اللي زوين في الملف. وكيف ما كتشوفوا، الطريقة اللي درت للزيتون وحتى الورقة ديال الليمون غادي نديرها حتى في المزاح. كما كتشوفوا، كنثبت في المساح مزيان وفي هذه الورقة هذه، وحتى هي غتعطينا ديكور اللي زوين في الملف. وكيف ما كتشوفوا، هذا فليو حتى هو غادي نلصقو بحال خوتو، وغادي يلصق حتى هو مزيان وغيتثبت باش ما يتقلعش من بلاصتو. وراه déjà تقلتهم باش يتسرحوا ويجيوني في السكوتش مزيان. وكيف ما كتشوفوا الاخوان، قديت كاع شغلي اللي كان في هاد الملفات هادو. ها هما جاو بهاد الطريقة هادي، وكما كتشوفوا شي حاجة ناضيه. وغادي ندوز باش نكتب في كل ملف السمية ديال النبتة او الورقات اللي حطيت ولصقتهم بالسكوتش. كيف ما كتشوفوا، غادي نجيب داك الشيء تقني، وباش يجي ال design حسن غادي نحاول نصبغ هاد الشيء هذا، وغير بستيلو طبيعة الحال. المهم، كما كتشوفوا، هذه ديال المزاح، وغادي ندوز باش نلون حتى ديال الليمون والزيتون وحتى فليو. وفي الاخير كتجينا النتيجة على هذا الشكل، وهذاك الشيء مصمم وتقني. وهاد الوراق اللي خاوين غادي نكتب فيهم البحث عن الزيتون او المزاح او الليمون وحتى فليو. المهم، هادشي اللي كان عندنا في هذا الفيديو وتهلاو. هادشي اللي كان عندنا في la vidéo وتهلاو.